بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبنا، معلومة صحية في أقل من دقيقة. العسل لعلاج الزكام والسعال واحتقان الحلق. يعتبر العسل من أكثر المواد الطبيعية فائدة للتخلص من الفيروسات والأمراض المختلفة، حيث يحتوي على العديد من المواد الهامة للجسم، وقد قال ربنا سبحانه وتعالى: فيه شفاء للناس. فالعسل الطبيعي قادر على التخلص من الفيروسات المتسببة في البرد والسعال، ويعمل على ترطيب الحلق والتخلص من الفيروسات المختلفة التي تصيب الجهاز التنفسي، ويقوي المناعة وينشط مقاومة الفيروسات. ودائما وأبدا الحمد لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وإلى اللقاء مع معلومة صحية أخرى.